بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 12 من دروس العقيدة والإعجاز، وقد وصلنا في درس سابق إلى موضوع الفطرة، وهي إحدى مقومات التكليف، ولنتابع في هذا الموضوع. أيها الإخوة الكرام، القرآن الكريم كلام الله، وحي السماء، كلام الخبير، كلام العليم، كلام الذي خلق الإنسان، كلام الذي يعلم السر وأخفى. في القرآن الكريم آيات كثيرة تتحدث عن حقيقة الإنسان، وقد تنتمي موضوعات هذه الآيات إلى ما يسمى في العصر الحديث بعلم النفس الإسلامي. فهذا الإنسان المخلوق الأول، ما حقيقته؟ ما جوهره؟ ما طبيعته؟ ما خصائصه؟ ما أحواله؟ ما الذي يسعده؟ ما الذي يشقيه؟ ما خصائصه قبل الإيمان؟ ما خصائصه بعد الإيمان؟ متى يسلم؟ متى يسعد؟ متى يرقى؟ متى يسقط؟ هذه قضايا دقيقة جداً القرآن الكريم عالجها، ولكن العلماء لهم أحياناً توجه في أن كلمة الإنسان إذا جاءت معرفة بأل فتعني الإنسان قبل أن يؤمن. مثلاً: إن الإنسان خلق هلوعاً، خصائص الإنسان قبل أن يؤمن. إن الإنسان خلق هلوعاً إذا مسه الشر جزوعاً، وإذا مسه الخير منوعاً إلا المصلين. فقبل أن يؤمن وقبل أن يتصل له خصائص، وبعد أن يؤمن وبعد أن يتصل له خصائص أخرى. على كل، من خصائص الإنسان آيات كثيرة، اخترت لكم بعضها. من هذه الآيات الكريمة: وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعداً أو قائماً. إذن الإيمان بالله مركب في أصل فطرته. أي إنسان إذا أصابه الضر يدعو الله وحده. بل إنني سمعت قصة عجيبة، هو أن طائرة تقل خبراء من بلاد رفعت شعار لا إله، يعني ركاب هذه الطائرة لا يؤمنون بالله أصلاً، ملحدون. دخلت هذه الطائرة في سحابة مكهربة فاضطربت وكادت أن تسقط، فإذا بهؤلاء الخبراء يرفعون أيديهم إلى الله متوسلين: وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعداً أو قائماً.
كذلك الذي يركب البحر فإذا اضطرب الموج دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. إذن القصة أن الإنسان حين الشدة بأصل فطرته يتجه إلى الله، لكن ما بطولة المؤمن أن يعرفه في الرخاء، أن يعرفه وهو على الأرض قبل أن يكون راكب طائرة أو راكب باخرة، أن يعرفه وهو صحيح قوي نشيط، أن يعرفه وهو شاب. لذلك المؤمن يعرف الله في الرخاء، بينما غير المؤمن يعرف الله في الشدة. حدثني أخ قال لي في بلدة إسلامية عاصمة كبيرة فيها حوالي 15 مليون أصابها زلزال، أقسم لي أن المصلين في المساجد ضاقت بهم المساجد في الصلوات الخمس، الحرم لا يكفي، الصحن لا يكفي، الأروقة لا تكفي، خارج المسجد صلى الناس في أثناء الزلزال. لكن بعد أن نسي الناس الزلزال عادوا إلى ما كانوا عليه. لذلك لا تفرح بإيمان يأتي عند الشدة، هذا الإيمان سريعاً ما يذهب، يأتي ويذهب. افرح بإيمان ثابت مستقر مستمر. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعداً أو قائماً فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. أحياناً ترتفع حرارة الصغير، يشم من بعض أقوال الأطباء أنه مرض عضال، التهاب سحايا، فالأب يصلي ويدعو ويدعو ويدعو، فإذا زال المرض عزى الشفاء إلى طبيب، يقول لك طبيب ماهر والأدوية فعالة، وينسى أنه دعا الله عز وجل. هذه خصيصة من خصائص الإنسان قبل أن يعرف الله. شيء آخر، ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. يعني إيمانه بالله لا يكفي لفهم حكمة هذا الحدث، حتى أنهم قالوا من لم تحدث المصيبة في نفسه موعظة فمصيبته في نفسه أكبر. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة يعني صحة، دخل كافي، زوجة، أولاد، منصب رفيع. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه، لا يفهم أن لهذا النزع حكمة. الله عز وجل يقول قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير فقط. يعني إيتاء الملك خير ونزعه خير، والإعزاز خير والإذلال خير، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إذن حينما تنزع منه هذه الرحمة إنه ليئوس كفور، يقنط من رحمة الله. أما المؤمن لا يقنط، لا ييأس، لا يشعر بالإحباط، يرى أن هناك حكمة بالغة، يقول يا رب أنا راض بقضائك وقدرك، أنا راض بما أنا فيه، إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولك العتبى حتى ترضى. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ يا رب إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي،
ولك العتبى حتى ترضى لكن عافيتك أوسع لي. بطولتك لا تبدو في الرخاء، تبدو في الشدة. والرضا بمكروه القضاء أرفع درجات اليقين. وإذا أحب الله عبده ابتلاه، فإن صبر اجتباه وإن شكر اقتناه. إذن لا يمكن أن يكون المؤمن يئوسا ولا كفورا. لذلك أخطر شيء يصيب الأمة أن تهزم من الداخل، أن تيأس، أن تحس بالإحباط، أن يقول المسلم انتهينا لما ننتهي. الله معنا ولن يترنا أعمالنا. أيها الإخوة، ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. يغلب على الإنسان قبل أن يؤمن أنه يئوس، ويغلب على الإنسان قبل أن يؤمن أنه كفور. لكن المؤمن متفائل شكور. قال: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، لم يقل علينا. خط البيان للمؤمن صاعد صعودا مستمرا، بل إن الموت نقطة على هذا الخط الصاعد، ويستمر هذا الخط صاعدا بعد الموت. لذلك من نعم الله الكبرى على المؤمن أن نعم الآخرة تتصل بنعم الدنيا. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. يعني يكون نطفة لا ترى بالعين، يستحيا بها لو كانت على الثياب. هذه النطفة تخرج من عورة، تدخل في عورة، ثم تخرج من عورة، ويكون طفل جنين في بطن أمه، ثم وليد يحتاج إلى عناية، إلى تنظيف، إلى إرضاع، إلى فإذا صار شخصية مرموقة بدأ ينشر أفكار الكفر والإلحاد، ويقول أنا، وإنسان العصر والتأله. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. يستخدم طلاقة لسانه، بيانه في تفنيد بعض ما في الدين من حقائق، زاعماً أنه حر التفكير لا يخضع لشيء إلا لعقله، ونسي أن الله عز وجل يقول: إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، وقال: إن هذا إلا سحر يؤثر، إنه قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، إلى آخر الآيات. ومن خصائص الإنسان قبل أن يؤمن. الحديث اليوم عن الإنسان قبل أن يؤمن. ومن خصائص الإنسان قبل أن يؤمن قال تعالى: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. يلوح له مكسب مادي، وفيه شر، وفيه حساب، ويعقبه عذاب ومساءلة، وقد ينتهي إلى النار. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. إقبال الناس على الدنيا، على مالها حلالاً أو حراماً، على نسائها نكاحاً أو سفاحاً. إقبال الناس على الدنيا من دون أن ينتبهوا إلى مشروعية عملهم أو عدم مشروعيته. هذا معنى قوله تعالى: ويدعو الإنسان بالشر، كما لو كان خيراً، دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. المؤمن يسعى
إلى أهداف بعيدة، يسعى إلى الجنة، والجنة بعد الموت، يتحمل في الدنيا كل شظف وكل عيش خشن في سبيل مبادئه وإيمانه ونقائه، يرفض أي دخل فيه شبهة، يرفض أي امرأة لا تقيم شعائر الله، يرفض أي منصب لا يستطيع أن يوظفه لخدمة الخلق، بعيد عن المكاسب المادية، مؤمن بما عند الله. لذلك لأنه آمن بالله وآمن باليوم الآخر نقل أهدافه الكبرى إلى الآخرة، فيتحمل كل متاعب الحياة من أجل أن يبقى منيبا لله مطيعا له. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. لذلك المؤمن يختار هدفا بعيدا، يختار الآخرة، بينما غير المؤمن يختار الدنيا. الشيء العجول الذي أمامه حق باطل، خير شر، مشروع غير مشروع، يرضي الله يسخط الله، يريد المال، يريد المنصب، يريد المتع. هكذا الإنسان قبل أن يؤمن، اختيار حسي، اختيار مادي. أحياناً يقول الله عز وجل: وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. يعني بادروا بالأعمال الصالحة، فماذا ينتظر أحدكم من الدنيا؟ هل تنتظرون إلا فقراً منسياً؟ في مفاجآت كبيرة. معك وكالة لشركة سحبت منك، معك مشروع تجاري لأسباب طارئة أصابه الإخفاق، أعلنت إفلاسك. هل تنتظرون إلا فقراً منسياً؟ كاد الفقر أن يكون كفراً، أو غنى مطغياً، يعني غنى حملك على معصية الله. والله سمعت عن أخت كريمة مؤمنة مستقيمة محجبة، لها زوج له دخل محدود، سافر إلى بلاد حيث المال والغنى، فجمع ثروة جيدة، أرسل لها رسالة: إن لم تأتي إلي بأحدث صرعة من صرعات الأزياء لن أستقبلك. ما اسم هذا الغنى؟ الغنى المطغي. بادروا بالأعمال الصالحة، فماذا ينتظر أحدكم من الدنيا؟ هل تنتظرون إلا فقراً منسياً أو غنى مطغياً؟ أخواننا الكرام، مستحيل وألف ألف ألف مستحيل أن تستيقظ كل يوم كاليوم السابق إلى ما شاء الله. لا بد في أحد الأيام، وهذا نخضع له جميعاً، من طارئ يطرأ على الصحة، وقد يكون هذا الطارئ سبب الموت. أنا أسميه بوابة الخروج. بوابة الخروج. في المطارات في بوابات، وفي الدنيا بوابات. البوابة التي تخرج منها من الدنيا إلى الآخرة هي مرض الموت. بادروا بالأعمال الصالحة، فماذا ينتظر أحدكم من الدنيا؟ هل تنتظرون إلا فقراً منسياً أو غنى مطغياً أو مرضاً مفسداً أو هرماً مفنداً أو موتاً مجهزاً أو الدجال، فشر غائب ينتظر، أو الساعة والساعة أدهى وأمر. إذن وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
نسي الله، نسي واجباته الدينية، نسي الآخرة، نسي المرض، نسي العقاب، نسي البلاء، نسي أن الله له بالمرصاد، نسي أنه في قبضة الله، نسي. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. أما المؤمن يزداد في الرخاء إقبالاً على الله، يزداد في الرخاء محبة لله، فإذا لحكمة بالغة تحولت عنه هذه النعمة هو شاكر وراضي عن الله. يا رب هل أنت راض عني؟ قال له الإمام الشافعي وكان يطوف حول الكعبة: هل أنت راض عن الله حتى يرضى عنك؟ قال: يا سبحان الله، كيف أرضى عن الله وأنا أتمنى رضاه؟ قال له الشافعي: إذا كان سرورك بالنقمة كسرورك بالنعمة فقد رضيت عن الله. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته. ومن صفات الإنسان قبل أن يؤمن أنه قتور، يحرص على ما في يديه، لا ينفق، حتى إنه يعيش فقيراً ليموت غنياً. بل إن الشح مرض خبيث من أمراض النفس، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. لذلك وكان الإنسان قتوراً، لا ينفق، يده ليست سحاء، يده قابضة. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوماً محسورا. إذن الإنسان لا ينفق، يجمع الأموال. والله هناك قصص لبخلاء هم في غباء لا يوصف، يعيش مقتراً على نفسه. والله هناك أناس حينما ترى حالهم البائس تتوقع أنهم فقراء، وقد تحدثك نفسك أن تعطيهم مساعدة، فإذا هم يملكون الملايين المملينة، لكنه قتور. كيف عندنا بالجسم أمراض خبيثة، عضالة، قاتلة، مميتة. الشح مرض يصيب النفس، مرض عضال قاتل مهلك. وكان الإنسان قتوراً، الإنسان حريص على ما في يديه، يتمسك بما في يديه. أيضاً أيها الإخوة، من صفات الإنسان قبل أن يؤمن وكان الإنسان أكثر شيء جدلاً. يعني أعرابي جاء النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله عظني ولا تطل. تلا عليه النبي صلى الله عليه وسلم سورة قصيرة: فمن يعمل مثل فقرة من سورة، آيات من سورة: فمن يعمل مثقال ذرة خيراً يره ومن يعمل مثقال ذرة شراً يره. قال: كفيت. اكتفى بجزء من سورة، اكتفى بآيتين، كفيت. طيب، قوله تعالى: إن الله كان عليكم رقيبا، ألا تكفي؟ إن الله كان عليكم رقيبا، ألا تكفي؟ قوله تعالى: من عمل صالحاً فلنفسه ومن أساء فعليها، ألا تكفي؟ قوله تعالى: وهل نجازي إلا الكفور، ألا تكفي؟ قوله تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان، ألا تكفي؟ قوله تعالى: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ألا تكفي؟ قوله تعالى: فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ألا تكفي؟ 600 صفحة، كل آية قانون وقاعدة ومبدأ ومنهج ودستور، ومع ذلك
يقرؤون القرآن ولا يعملون به. عندها يقول عليه الصلاة والسلام: رب تال للقرآن والقرآن يلعنه. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا، يحب المجادلة، يحب المماحكة، يحب الكلام الفارغ، يغرق في الجزئيات، يغرق في الجزئيات، ينسى مقاصد الشريعة، ينسى سر وجوده وغاية وجوده، يدخل في خصومات لموضوعات صغيرة جدا. يعني في مسجد في عصور قديمة اختلف رواده على صلاة التراويح، أهي 8 ركعات أم 20؟ فتجادلوا ثم تماسكوا ثم تراشقوا التهم. في عالم جليل أصدر فتوى بإغلاق المسجد، قال لأن التراويح سنة ووحدة المسلمين فرض. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. مرة ألقيت كلمة في مناسبة عقد قران، فذكرت أن النبي عليه الصلاة والسلام في معركة بدر كان أصحابه يزيدون عن 1000 والرواحل 300. ما الحل؟ هو قائد الجيش، هو زعيم الأمة، هو سيد الخلق، هو حبيب الحق، فقال: كل 3 على راحلة، وأنا وعلي وأبو لبابة على راحلة. لقطة رائعة جدا. ما هذا التواضع؟ قائد الجيش، زعيم الأمة، قمة المجتمع، رسول الله، يسوي نفسه مع أقل جندي. قال: وأنا وعلي وأبو لبابة على راحلة. فلما انتهت كلمتي وجلست في مكاني، كان إلى جانبي رجل يعمل في الدعوة. قال لي: في خطأ. قلت: أين الخطأ؟ قال لي: الصحابة الرواحل كانوا 314. الرقم الآن غير معني إطلاقاً. المعني أنه في 1000 صحابي وفي ثلث هذا العدد رواحل. فالنبي قال: كل 3 على راحلة. أيام بتلاقي إنسان غارق في الجزئيات لدرجة أنه نسي الكليات ونسي مقاصد الشريعة. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. والله أيها الإخوة، طبعاً الجدال ليس ممدوحاً في القرآن الكريم، ونحن في عصرنا المطلوب الحوار، أما الجدال في مماحكة. حتى يقول الإمام الغزالي: ما جادلت عالماً إلا غلبته، ولا جادلني جاهل إلا غلبني. يعني أنت لو قلت الأعور نصف بصير، بعين واحدة، الأعور نصف بصير، تمام، والأعور نصف أعمى. الآن بالرياضيات إذا كان هناك حدان يساويان حداً مشتركاً فهما متساويان. نصف البصير يساوي أعور، نصف الأعمى يساوي أعور. في عندنا حد واحد مشترك يساوي الحدين. إذن الحدان فيما بينهما متساويان. إذن نصف الأعمى يساوي نصف البصير، اضرب ب2، الأعمى كالبصير. بالقرآن بالعكس، هل يستوي الأعمى والبصير؟ بالجدل استووا. يعني في شخص عنده نفس طويل للجدال. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. 9 أعشار وقته في مناقشات وجدل، لا يقدم ولا يؤخر.
أن آدم كان طوله 60 متر، إن كان 60 وإن كان مترين. ماذا يبنى على هذا الحكم؟ في عندنا قاعدة مهمة جدا: أي قضية في الدين لا يبنى عليها حكم فهي باطلة. مرة سألني أخ على الإذاعة، قال لي: كيف قتل قابيل هابيل؟ قلت له: مسدس 6 ميلي. سؤال، مين كان وقتها؟ يعني أنا بشعر أيام في شخص عنده أسئلة صدقوا سخيفة جدا، لا تقدم ولا تؤخر. مرة أخ كريم ألف كتاب عن مرض النبي الذي توفي فيه. قال لي: ما رأيك؟ قلت له: هل تسمح أن أقول لك برأيي؟ قال: تفضل. قلت له: لا جدوى منه، النبي مات وخلاص. كيف مات؟ موضوع كثير صغير. لو ألفت كتابا في وصايا النبي الصحية لانتفعنا منه جميعا. هو مات بالتهاب سحايا، مات بأي مرض مات. لذلك القاعدة: أي قضية في الدين لا يبنى عليها حكم شرعي ننتفع به لا جدوى منها. بل لرأي آخر: قضايا التاريخ كلها دعك من المتخصصين. قال تعالى: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. ما الذي يعنينا أن نستورد حوادث تاريخية ثم نتقاتل من أجلها ثم تسيل الدماء؟ ماذا تنفعنا هذه؟ تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. التاريخ كله بهالآية ينتهي الجدال فيه. قلنا هدف واضح والوسائل واضحة، ونحن قادمون على دار آخرة فيها جنة يدوم نعيمها أو نار لا ينفد عذابها. إذن وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. أيها الإخوة، محور الدرس مرة ثانية: طبيعة الإنسان قبل أن يؤمن. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ يعني هل يستقيم إيمانك حينما ترى أن في الأرض أقوياء وضعفاء، أغنياء وفقراء، ظالمون ومظلومون، إنسان عاش عمر مديد، إنسان مات في سن مبكرة، امرأة وسيمة جدا وامرأة دميمة جدا، وتنتهي الحياة ولا شيء بعد الموت؟ أيعقل هذا؟ أيستقيم إيمانك بهذا؟ أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أن يأتي طاغية يفني بحرب عالمية ثانية 50 مليون إنسان بقرار منه، يدير حرب عالمية وتنتهي الحياة ولا شيء عليه؟ إنسان ألقى قنبلة ذرية على اليابان، يلي أصدر أمر بإلقاء القنبلة لا شيء عليه، تنتهي الحياة هكذا؟ أيحسب الإنسان قبل أن يعرف الله أن يترك سدى؟ ما في حساب، ما في إله يحاسب، والله الذي لا إله إلا هو. مرة ثانية: والله الذي لا إله إلا هو، ما من قطرة دم تراق من آدم إلى يوم القيامة إلا ويتحملها إنسان يوم القيامة. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. دخلت امرأة النار في هرة حبستها، بهرة النار، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض، فكيف بمن يبيد 1,000,000 قتيل، 4 مليون مشرد
مليون معاق بقرار واهم من أجل شيء لم يعثر عليه. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ زوج ظالم يسحق زوجته، يبالغ في إذلالها وإهانتها وضربها وأخذ أموالها ثم يطلقها، وتنتهي الحياة هكذا. إنسان يتاجر بالمخدرات يفسد شباب الأمة وينتهي الأمر هكذا. إنسان يدير ملهى يفسد بها الشباب والرجال والسائحين وتنتهي الحياة هكذا. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ كأنه يحسب هذا، يظن القضية بقوته وبغناه وبقراره ولن يحاسب. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. يعمل سياحة حول العالم، يرتكب المعاصي والآثام كلها، يقول لك إذا حب عبده أرجع ملكه. من قال لك إن الله يحبك؟ إذا حب عبده أطلعه على ملكه، يكون من فندق لفندق ومن فاحشة لفاحشة ومن ملهى ملهى ومن نوادي ليلية إلى نوادي ليلية، ويقول لك إذا حب عبده أطلعه على ملكه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. لولا أن الله يحبني لما جعلني غنيا. يا الله أعطى المال لقارون وهو لا يحبه فخسفنا به وبداره الأرض. أعطى الملك لفرعون وهو لا يحبه. فلذلك أيها الإخوة، الإنسان غير المؤمن ساذج، يعني يستند إلى أشياء مضحكة. لأنه جعله غني يعد الغنى محبة من الله، لأنه جعله قوي يعد القوة محبة من الله. ومن صفات الإنسان قبل أن يؤمن: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. ما دام قوي وغني وبيده الأمور، أب قوي أمره نافذ، معه سلاح الطلاق أمام زوجته، معه سلاح الحرمان لأولاده، أمره نافذ، ينسى أن الله سيحاسبه. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. لذلك المؤمن دائم الافتقار إلى الله ولو كان قوياً. المؤمن دائم الافتقار إلى الله ولو كان غنياً، ولو كان متمكناً. يا رب تبرأت من حولي وقوتي وعلمي والتجأت إلى حولك وقوتك وعلمك يا ذا القوة المتين. ببدر الصحابة افتقروا إلى الله فانتصروا، لكن بحنين وهم علية القوم وهم صفوة الله من خلقه وفيهم رسوله: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. يطغى أن رآه استغنى. الإنسان قبل أن يعرف الله خاسر، أي إنسان. والعصر إن الإنسان لفي خسر. خاسر. لماذا هو خاسر؟ قال: لأن مضي الزمن يستهلكه. أنت بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضع منك. يعني الإنسان، تصوروا إنسان عمره عند الله 67 سنة و8 أشهر و3 أسابيع و4 أيام و5 ساعات و18 دقيقة و4 ثواني. هذا عمره. كلما مرت ثانية يقترب من عمره. مضي الزمن يستهلكه. والعصر
إن الإنسان لفي خسر. مضي الزمن يستهلكنا جميعاً، يعني كل من في المسجد بعد 100 عام في العام الأغلب لن تجد واحداً تحت فوق الأرض، كلنا تحت الأرض. والله مرة راجعت شريط في إجابات آلية على الهاتف، سمعت هذه الإجابات، أكثر من 10 أشخاص في الشريط ماتوا. أيام دليل الهاتف كل مرة تشطب اسم مات إلى رحمة الله. هكذا، فلذلك والعصر إن الإنسان لفي خسر، طبعا إلا الذين آمنوا موضوع ثاني، بعد الإيمان في وصف آخر، أن الحديث اليوم عن حقيقة الإنسان قبل أن يؤمن. خاسر. طيب عنده 90 مليار دولار بيل جيت، خاسر. أنت وكيل شركة عملاقة أرباحك اليومية مليونين ليرة، خاسر. كلام الله، خاسر. طيب أنت عندك وكالة حصرية، خاسر. شاري أراضي، شاري 1000 دنم، الدنم ب5000 صار حق الدنم 5 ملايين، خاسر. رقم فلكي، الآن في أراضي من 5000 ل 5 ملايين ارتفعت. بيقول لك بيته بالجنة فوق الريح، كلام فارغ. إن الإنسان لفي خسر، في موت، لأنه في انقطاع. نعم. لقد خلقنا الإنسان في كبد، في ضعف، يعني خسر الدم تشله. أنت وعظمتك ومكانتك وهيمنتك وحجمك المالي وشهاداتك الكثيرة ومناصبك العديدة، كل عظمة الإنسان مرتبطة بسيولة الدم. فإذا تجمدت خثرة صغيرة لا ترى بالعين في أحد أوعية الدماغ أصيب بالشلل. الإنسان قوته، حجمه المالي ومكانته وهيمنته ومناصبه ومكتسباته وشهاداته وسيرته الذاتية وكم بلد زار وعضو ب20-30 جمعية وعمل حضر 30-40 مؤتمر، كله منوط بنمو الخلايا. فإذا نمت نمواً عشوائياً تأتي النعوة على الجدران، عظم الله أجركم، انتهى. لذلك لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيام يبقى طريح الفراش 30 سنة، وأيام يموت في ثانية وبلا سبب ظاهر، سكتة قلبية، سكتة دماغية مثلا. لقد خلقنا الإنسان في كبد. فالإنسان يعني أقل سبب ينهي له حياته. أعرف قريب طالب طب من أسرة راقية جداً وبيت علم، صار معه فقر دم وغذاء جيد جداً، فقر دم، ما خلوا طبيب. بعدين النتيجة أن هذا الطحال هذا مقبرة كريات الدم الحمراء. فالكريات الميتة بيموت بالثانية 2.5 مليون كرية. هذه الكريات تذهب إلى الطحال، تحلل إلى عواملها الأولية، تحلل إلى هيموغلوبين، يؤخذ إلى الصفراء، وتحلل إلى حديد يعاد تصنيعه في معامل نقي الدم. هذا القريب مات بمرض أن الطحال له نشاط زائد، بدل أن يأخذ الكريات الميتة ويحللها يأخذ الميتة والحية. نشاط زائد أنهى حياة إنسان. يعني إنسان تحت رحمة هرمون تفرزه الغدة النخامية. الغدة النخامية وزنها نصف غرام، ملكة الغدد. كل هرمون لو قل إفرازه
لأصبحت حياة الإنسان جحيما لا يطاق. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الإنسان سريع العطب، يعني أعرف رجل مركز التنبيه النوبي للرئتين تعطل، يجب أن يبقى طوال الليل كي يتنفس تنفس إرادي وإلا يموت. أنت بتنام نوم عميق، التنفس يجري آلياً، لكن نعمة كبيرة جداً هذه، فما بينام أبداً، بينام بيموت فوراً. يجب أن يبقى ساهراً شهيق وزفير. اكتشفوا دواء يأخذ كل ساعة حبة، غالي جداً، فعنده 4 منبهات. مثلاً حب ينام الساعة 11، بيبرمج المنبهات على الساعة 12، يأخذ حبة، والساعة 1 حبة، 2 حبة، 3 حبة، 4 حبة للصبح. جاء له ابن جاء من أمريكا، من فرحه الشديد المنبهات أصدرت صوتاً لم يسمعها، وجدوه ميتاً صباحاً. مركز التنبيه النوبي بالمخيخ تعطل، لا بد من أن تبقى ساهراً كي تتنفس. لقد خلقنا الإنسان في كبد، فالإنسان ضعيف، والإنسان يطغى أن رآه استغنى، والإنسان في خسر، والإنسان عجول، والإنسان يتوهم أنه يترك سدى، وهذا كله من ضلال الإنسان قبل الإيمان. أيها الإخوة الكرام، إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. حدثني أخ كان مضيف بطائرة، دخلت في سحابة مكهربة فتحطمت واجهة الطائرة وتعطل جهاز الرادار وكادت أن تسقط. قال لي أوضاع الركاب شيء مخيف، بعضهم يبكي، بعضهم يندب حظه، بعضهم يصرخ بويله، بعضهم يمزق ثيابه، بعضهم يقول يا ولدي، بعضهم قال لي مو معقول. فالطيار اضطرب جدا، قال له هدئ الركاب، قال له ما استجابوا، قال له اقنع انتقي واحد من الركاب، لقى واحد قاعد هادي ساكن، فاختاروا له، لقى مغمى عليه. الإنسان شيء مخيف. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. وخلق الإنسان ضعيفا، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. يعني في هذا اللقاء الطيب تحدثت عن آيات كريمة تصف الإنسان قبل أن يعرف الله، هذه صفاته. أما إذا عرف الله صار إنساناً آخر، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.